السلام عليكم. جوج اقتراحات للكوتي بدون دقيق بدون سكر وبدون زبدة. هاد الغريبة هادي كتجي خطيرة معلكة وكتوجد في مدة ديال 10 دقائق. اما هاد الكيكة انا متأكدة الا جربتوها غتفضلوها على الكيكات العاديين بدون دقيق حتى هي وبدون سكر. غنبداو بالكيكه اللي غادي نحتاجو فيها 3 ديال الحبات ديال البيض. بالنسبه للمكونات اللي كنخدموا بهم اي كيك راه يعني معروف كنخرجوهم من قبل من الثلاجه. ضفت هنا كيس ديال سكر الفانيليا، تقدروا ما ديروش تعوضوه بواحد القشور ديال حامضه اولا برتقاله. درت واحد القبيصه ديال الملحه وغادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى يبان ليا نساجموا مع بعضياتهم. هنا ضفت كاس ديال زيت الزيتون. بالنسبه لزيت الزيتون عندي يعني ماشي حاره، المذاق ديالها حلو. غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى كيبان ليا الحجم ديالهم تضاعف. غادي نخليهم جانبا وغادي ناخذ الكاس ديال الخلاط. غادي نضيف فيه كاس ديال اللبن، عندي هنا كاس ديال العنبه عامر باللبن. ضيفوا اللي متوفر عندكم سواء عصير البرتقال او لا ياغورت اللي بغيتو. ضفت ليه 10 ديال الحبات ديال التمر. بالنسبه لمرضى السكري ديروا الكميه ديال التمر اللي كتناسبكم. بالنسبه لهاد الكيك هذا في الحلاوه ديالو راه كيجي معتدل، ما كتحسوش بانه كيك بدون سكر، يعني كيجي كيك اللي هو الحلاوه اللي هي معتدله. طحنت هاد المكونات مزيان وغادي نضيفهم للخليط ديال الكيك. تقدروا نتوما ديروا التمر مع اللبن في مايونيكس وتبقاو طحنوا مزيان. انا غير بغيت نوضح لكم يعني بخطوه بخطوه. هنا عندي واحد الكميه تقريبا 4 ديال الحبات ديال الكركاع اللي قطعتهم قطع صغار مع واحد 2 حبات ديال الشوفان. يعني الشوفان طحنته في ديك الطحان ديال العطريه حتى تحصلت على الدقيق ديال الشوفان. وغادي نضيف وانا تنخلط حتى كنحصل على واحد القوام اللي ثقيل شويه، يعني ماشي خفيف. غنعطيكم بالضبط، هزات معايا هاد الكيكه 2 ديال الكيسان ونصف ديال الشوفان اللي مطحون. عندي هنا 2 اكياس تاع خميره الحلويات وغادي نخلط المكونات. وهنا راني شعلت الفران تيسخن من قبل. غادي ناخذ واحد المول اللي يكون القطر ديالو 22 سنتيم. ما ديروش مول اللي هو كبير بزاف بهكذا باش كتجيكم الكيكه طالعه. انا دهنته بشويه الزبده ورشيته بالطحين ديال الشوفان. هانتوما كتشوفوا يعني الخليط في القوام ديالو كيفاش كيجي بهذا الشكل هذا. ما ديروش خليط اللي هو خفيف. وهنا عندي واحد الكميه ديال المكسرات، عندي شويه ديال اللوز افيلي مع شويه الكركاع وشويه ديال اللوز اللي هكذا عادي قطعته. ديروا المكسرات اللي متوفرين عندكم وتقدروا تستغناو عليهم. تقدروا ما ديروهمش، يعني تخرجوا الكيكه من الفران زينوها باللي بغيتو، غير الكوك ولا خليوها غير هكذاك بلا تزيين راه كتجي زوينه. هنا ضفت دوك المكسرات وغادي ندخلها للفران. ما تاخذش وقت، يعني بحال الكيكه اللي بالدقيق الابيض. مده ديال نصف ساعه كانت واجده. هنا كنحاول نوضح لكم، شوفوا يعني ما شاء الله كيفاش كتجي خفيفه. هنا دهنت الوجه ديال الكيكه ديالي بشويه ديال الناباج غير باش يعطيها واحد اللمعان. ممكن دهنوها بالعسل او يعني بحال اللي متوفره عندكم. وهنا غندوز للاقتراح الثاني اللي هو حلوى لشرب الشاي ولا معلكه ديال الكاوكاو. ما كتاخذش وقت، يعني كتوجد في واحد المده ديال 10 دقائق، يعني بسرعه كتكون واجده. هنا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو اللي حمرته شويه في الفران وتحطه في الهشوار حتى تحصلت على هاد النتيجه هادي. بالنسبه للمكونات اللي غادي نضيف ليه، عندي 3 ديال الحبات ديال البيض، معلقه كبيره ديال الكونفيتير ديال المشماش، كاس ديال الزيت، معلقه ديال الكاكاو، وعندي كاس ديال الكوك وكاس ديال السكر سنيده. ضفت هاد الكاوكاو هذا في واحد الاناء وغادي نبدا نضيف عليه النواشف كاملين. غنخلي اخر حاجه هي البيض. هنا ضفت كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الكوك، وغادي نخلي المكونات مكتوبين لكم في صندوق الوصف بالتفصيل. ضفت الكاكاو، ديروا ساشي ديال الكاكاو. هذاك ديال الساشيه الصراحه كتكون الجوده ديالو حسن، بعض المرات كناخذو هكذا ديال العبار ما تيكونش مزيان. ضفت كيس ديال خميره الحلويات وواحد الساشي ديال الفاني. ضفت هنايا الكونفيتير وواحد نص معلقه ديال النكهه ديال الكراميل اللي ما متوفراش عندها ممكن تعوضوها بفلون كراميل. ضفت الزيت وغادي نخدم هاد المكونات مزيان حتى يبانوا ليا نساجموا مع بعضياتهم.
بحال الطريقة اللي كنخدمو بها الحرشة، تنحاولو نرملو داك الكوك مع داك الكاوكاو حتى يدخلو دوك المكونات مزيان. هنا آخر حاجة هي البيض. هنا الخليط راه كيبان لكم خفيف، ولكن غير بما توجدوا اللاطات وتوجدوا المسائل ديالكم تشعلوا الفران كيكون شرب يولي القوام ديالو مزيان. هنا غيبان لكم الخليط بحال هكذا، ما تخافوش منه. دازت واحد 10 دقايق، شوفوا يعني راه شرب داك الكوك وداك الكاوكاو، وراه ولا يعني الخليط هو هذاك في القياس ديالو. غادي نشكل كويرات، غادي نحتاج البياض بيضه، وعندي هنا كاوكاو ايفيلي. غندير دوك الكويرات ديالي في بياض البيض وندوزهم في كاوكاو ايفيلي. تقدروا هاد العجين هذا تخرجوا منه جوج ديال الاشكال. تقدروا ديروا كاوكاو كونكاسي ولا ديروا السكر كلاصي، غادي يعطيكم جوج ديال الاشكال. وهاد الحلوه هادي راه كتجي حتى هي زوينه بزاف، كتجي الناس اللي كتعجبهم التعليكه. انا بعدا اي حاجه ما فيهاش الطحين كتجيني المذاق ديالها متميز. وبالنسبه للوليدات راه كتجي زوينه وصحيه. غادي نكمل الكميه كامل اللي عندي. الفران راه شعلته من قبل، غادي ندخلها للفران. النار تكون غير من الاسفل، غير مده ديال 5 دقائق. حسبوا ليها 5 دقائق وهبطوها لتحت. تكون النار عاوتاني من الوجه ديالها مده ديال 5 دقائق، صافي طفيو عليها. واخا تبان لكم الغريبه راه باقا ما شداش راسها بحال ما طيباش، لا راه كتكون واجده. غير غادي تخليوها تبرد، غادي تجمع راسها وغتولي هي هذيك. الا خليتوها تقساحت في الفران راه فاش غتبرد تجيكم واحد الغريبه اللي قاصحه وما غاديش تقدروا تاكلوها. الا دهنت الغريبه ديالي بالناباج كيبقى اختياري، بغيتو ديروه متوفر عندكم ديروه، ما بغيتوش غير كيزيد كيعطيها واحد اللمعه هكذا. غادي نبين لكم اللي دهنتها بالناباج واللي بلا ناباج كيفاش كتكون. وهاد الحلوه هادي راه كنخدموها حتى كوموند كيكون عليها طلب كبير من عند الكليان. صافي كنكملها بحال هكذا. هنا تنوضح لكم، شوفوا الفرق يعني. هذه اللي درت عليها الناباج كيفاش جات، والاخرى انا ديك الدهنه دهنتها بالناباج وهي سخونه، باش هكذا داك الناباج ما يبقاش يتلصق. دهنها وهي سخونه، ما كتجي تبرد حتى كينشف داك الناباج، كيبقى غير داك اللمعان. وشوفوا ما شاء الله كيفاش كتجي، راه كتجي معلكه ورائعه. بالنسبه للطريقه ديال الاحتفاظ بهاد الحلوه هادي، راه كتبقى حتى ل10 ايام، يعني غير هكذا في بواطه مغلفه بالسلوفان، ما كيخسر لها والو. كنتو بغيتوها تبقى لكم مده اطول من هادي حتى لشهر، ما كيخسر لها حتى شي حاجه. ديروها في الثلاجه، تكون مغلفه مزيان واحد البواطه بالسلوفان ودخلوها في الثلاجه، راه كتبقى مده طويله، كتبقى معلكه والمذاق ديالها ما كيتغيرش نهائيا. كنتمنى الاقتراحات ديال اليوم يكونوا نالوا اعجابكم. الى عجبوكم ما تنسونيش من الاشتراك وضغطوا على اللايك، وخليوا لي شي تعليق اللي يكون زوين. وهنا الكيكه من بعد ما بردات كنحاول يعني نوضح لكم الشكل ديالها كيفاش كيجي. كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفات وتخليوا لي في التعليقات كيف جاوكم. وحتى لهنا نقول لكم مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله.